نصبولو الشبكة وصيدوه، أوعدي وعلاش صيدوه، قولولي وعلاش. نصبولو الشبكة وصيدوه، أوعدي وعلاش صيدوه، قولولي وعلاش. في القفص الضيق طيشوه، أوعدي وعلاش طيشوه، قولولي وعلاش. بعد ما كان يطير، بعد ما كان يطير، بعد ما كان يطير ويحوم وين ما يزهالو. على ناس وأهله طيشوه، أوعدي وعلاش طيشوه، يبكي وينوح، يبكي وينوح، يبكي وينوح، وحيد حتى عينيه ذبالو، حتى سهر الليل علموه، أوعدي وعلاش علموه، عمره ما يرتاح، عمره ما يرتاح، مرار قوته رجع ما يحلالو، نصبولو الشبكة وصيدوه، أوعدي وعلاش صيدوه، قولولي وعلاش. نصبولو الشبكة وصيدوه، أوعدي وعلاش صيدوه، قولولي وعلاش. في القفص الضيق طيشوه، أوعدي وعلاش طيشوه، قولولي وعلاش. لا من سال عليه، لا من سال عليه، لا من سال عليه، صار وحده يشبه خياله. حرقولو قلبه عذبوه، أوعدي وعلاش عذبوه، لا رحمة في القلوب، لا رحمة في القلوب، لا رحمة في القلوب، عنا حبس ويباتوا يحتالوا، ليل ونهار ويراقبوا، أوعدي وعلاش يراقبوا، ما غفلوش عليه، ما غفلوش عليه، نصبولو الشبكة وصيدوه. صباح الخير لالا. صباح الخير رتيبة. صباح الخير سيدي. صباح الخير. صباح الخير. كش ما تحتاجوا زقاولي. يعطيك الصحة رتيبة. بصحتكم. يعيشك. والله يا رتيبة هذه غير معاونتنا بزاف. ربي يشوف لها ان شاء الله. ان شاء الله ربي يفرج علينا ويفرج عليها. يا ودي هذه حال الدنيا، يا سعد اللي يصبر. عمي طاهر مازال ما ناتش. حسرة اخي، تعرف بابا ينوض مع الفجر دوكا راه يستنى. يدقدق مجاهد تاع الصح. دوك المعارك تاع الصباح، تاع البارح، تاع البارح تاني. رانا كلنا انا البارح ولا البارح. بصحتك. الله يسلمك. انت الجماعة تشون هذه تقولوا الاستمنان. بسم الله. راني شابه هكا. الله يبارك عليك ميمي. واش مازال ما درناش؟ كلشي واجد. ماما ما كلشي واجد بنتي، خاص غير لاتاي برك. صبري نشوف انهم لاحقين. تعيطيش، ما تعيطيش، calme-toi. واش بيك؟ على بالي كي فرحانه، c'est bon، دوك يجوا. قولي لي، عجبك الكاطو؟ يعطيك الصحة ماما. خلاص. هيا هيا. ايوا اروح. مرحبا بكم، اتفضلوا اتفضلوا. مرحبا بكم. المشروع هذا يا سادات ربح منه 1000%، وراني واثق بكلامي. حتى حنا جايين نخدموا، ما لناش باين كثروا الهضرة بزاف، والربح مضمون. كلها يقحل والاحوال كلها بيدي. لا لا، عباكم كون جات ليا الكاطو كاع ما كاش مسمن. صحتك. تقدر الساعة؟ غير 10. نسيت الدواء تاع بابا، نسيتو. رتيبة رتيبة. نعم لالا. ما تنساش الدواء تاع بابا. ما عليه. يكون واش بيه؟ حبست لي هنا. تفضلوا تفضلوا، مرحبا بكم. يعطيك الصحة. هيا جوزوا، نورتونا اليوم. يسلمك العزيزة. ادخلوا. واش راكي قمرة، راكي مليحة؟ الحمد لله الحمد لله. دخلوا دار داركم. الله يسلمك. هاتي الحاجة، أيامنا كلها ورد إن شاء الله. إن شاء الله. الله يبارك. مرحبا بكم مرحبا بكم. يسلمك العزيزة، ميرسي. واش راكم؟ واش راهي جملتكم؟ الله يسلمك، وانت يا واش راكي؟ والله غير الحمد لله، يسقسي عليك ولا بيتك الخير. لاباس؟ الحمد لله، ما خص والو. الحمد لله. الحاجة. الحمد لله. واش راهي صحيحتك؟ وانت؟ راكي مليحة؟ الحمد لله. الحمد لله. راكي منورة، الله يبارك. يسلمك انت تاعنا، ربي يخليكم. لاميا الله يبارك، كبرت، شحال راهي شابة. الله يسلمك، ماشي كيما انت يا وحنان، الله يبارك. كل واحد وزينه، يبارك يعيشك. فيك ان شاء الله. ما شوفي حنان شحال راهي شابة. ها وعلى حساب. تهبل، خموس عليها، ربي الله يخليها لكم إن يسلمك. شاء الله. مو عيني هذيك. ربي يخليها لك ان شاء الله. امين، ويخلي ما عندكم ان شاء الله. يسلمك، صحتي. الوقت شحال راهو يجري. قمرة، هيا سربي القهوة لضيافك قبل ما يروحوا. ما جيناش نشربوا قهوة سي بوعلام، جينا نخطبوا لوليدنا. اللي حبنا نحبوه واللي كرهنا نكرهوه. نوضي. هيا جدي، سمحونا. سمحونا. صباح الخير عليكم. صباح الخير رتيبة. نهارك مبروك يا بنتي. تعيش عمي طاهر، كش ما ريحت شوي؟ الحمد لله، نعمة وعافية. الحمد لله. الحمد لله. كش ما تحتاجوا عيطوا لي، راني لتحت. ان شاء الله. هاي صح. باش صحة رتيبة. هاي. بالشفا عليك. امين يا بنتي، اجمعين ان شاء الله. مصطفى المبروك راه يتحمل ما في بالي غادي يديرها لك الرادياتور. انا مفتاح، انا لو كان يسمع بونس ما واش من لوط وروح بها تخطب والله ما تفرق. طاش دير مصطفى، روح دخل للقهوة وبرح قول لهم باللي سلفت الايركات النبيل وراح خطب بها. ياك يا جماعة، من عند الشيطان بيتك شفنا ما عليك مصطفى خويا. وانت راك تزعق. مصطفى اخويا راك خدام خويا؟ لا لا ما راش خدام. لا راني خدام. كيفاه؟ معليش ديني كرسه. مدي صاحبي اطلع. مصطفى وانا كيعيطوا لي دروك شنو ندير؟ انت مقلق نتايا، هذا ويصوناو ودخلوا مازال عادي يتسالموا، مور السلامي يعطوهم القهوة، مول القهوة الكاطو، مول الكاطو تما تسمع تاع جيناكم بالحسب والنسب بلا على الباب، ومول الحسب والنسب تما كيشوفوا est-ce que الطفلة ما الطفلة يشوفوها. هذه رحمه الشباب مصطفى، روح ولي بالخوف وما تطولش عليا. دي فيها confiance، بغيت تسمع صغاريت صاي، بغيت تسمع تاع جيناكم يو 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 صاي. الله يسهل صاحبي، الله يسهل عليا. السلام عليكم. لا ما صاحبي، صاحبي صاحبي لاباس الحمد لله. مليح الحمد لله يا ربي، بسم الله يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي، تغنى على الله يا ربي. صباح الخير عمي طاهر. صباح الخير العربي. عمي طاهر، نشوفك لاباس، تحسنت صحتك. لا سيدي الحمد لله، رحمة ربي الحمد لله. مالا شوف وجد روحك، نروحو نخرجو نحوسو شوية. لا سيدي، واش تديرني انا؟ وين نخرج؟ وكتشوف فرنسا راها كاع مسركله الحارة، تحوس عليا نخرج. واش من فرنسا عمي طاهر؟ يا اخي راحت فرنسا. ايا يا نوض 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 نروحو نحوسو. بدينا على الشيطان العربي، وزيد راني blessé و recherché وتحوس انت تغامر بيا. لا لا يا عمي طاهر، راك في دارك بين اهلك وحبابك وراك متكسر في فراشك. فرنسا حوزتوها يا عمي طاهر. نعم ايه خرجتوها يا ودي على بالي. الو وين نسيمة؟ Oui monsieur رفيق. وجدي لي كامل الملفات العقارية، زيدي لي معاهم ال plan تاع مسح الاراضي تاع المدينة. Bien sûr monsieur رفيق، 2 minutes يكونوا فوق البيرو تاعك. OK كلش ماشي، ما خصكم والو؟ Non ça va الحمد لله. تقدري تشوفي شغلك درك. انا صعب فرحات même بنادم مزيود الاول. المزيود الاول، لا نعم. ياك. ما تقدرش تعرف شحال راني فرحان. خلاص واعر. مزيود الاول زوج كباش اللي قدمح. الله، ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله. وان شاء الله يا ربي. بنت، ولد؟ بنت، بنت. يا حي يا حي يا حي، نقول لك حاجه، ربي يبغيك. الحمد لله، الحمد لله. الله ربي يبغيك. الحمد لله. البنت مليحه وان شاء الله. كي سميتها؟ سميتها نائله. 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 يا ودي ربي يخليها ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله. كي وصلتوا وانا نستنى فيكم تعيطوا لي باش نجي نديكم. انا ما عيطوليش باش نجي نديكم. ما حبيناش نشقوك، هذا مك. كيفاش؟ ما حبيناش نشقوك. حبينا احنا نمشيو نخرجوا، عندي زمان ما خرجت من الدار. واش كاين لميا؟ يما، واش كاين؟ ماني واش بيكم تبكشتوا؟ واحد فيكم يهدر. نبيل، الخير فيما اختاره الله يا وليدي. الاولين يقولوا يخطبوا 10 ويدي واحد، خيرها في غيرها ان شاء الله. هاي انا وصلنا. كون جيت à pied راني حتى هذا زمان. راك تشوف خويا بلي عندي l'auto غير على قدي واني نحافظ عليها ونفورسي عليها ونحم ولا غير تحبسني. على بالي، على بالي، معليش، ربي يجيب الخير. المهم 50. هذا ما عندي. ها في وجه المزيود. ربي يحفظك. الله يشافي المرضى. السلام عليكم. دعونا ربي. امين. الزار والميمون هذاك الجير منا ثاني. هلا ربي يصح. استغفر الله يا ربي، استغفر الله يا ربي، استغفر الله يا ربي. ها على بنيتي، ها على كي تحبسي هكا علاه. ها نوضي، او هنا تحبسي لي، هنا تحبسي لي. استهدي بالله، ها نوضي، ها نوضي، استهدي بالله. والله ما عندي باش نروح والله. نوضي، ها نوضي، ها لا، ها نوضي، ها نوضي، ها نوضي. ايه، مازلتي زعفانة؟ واش حبيتيني ما نزعفش ماما؟ شتي تبهديله اللي دارها لنا. على بالي، لو كانت حلت الارض كنت ندخل فيها بنتي، mais كي تعرفي بابا كيفاش داير، مقلق، ماشي سهل. بصح ما ديريش عليه ماما، مازال يعني خلاص حكمتي بلي ما يقبلش. كيفاش حنقابل نبيل انا دوك ماما؟ اللي متحوزهم. نبيل يحبك ولا صح يحبك، راح يفهم. قولي له بابا الله غالب، كان منرفي في الخدمة وقلقوه، je ne sais pas، تلقاي حل. شنو الحل؟ انا je te promets une chose، بلي نهضر معاه ونسي نقنعو، باباك يحبك. كان جا يحبني ما دارش واش دار. بابا انسان ما عندوش قلب، على بالك مليح ماما، بابا حقودي. شتي شو دار لسليمة؟ راجلها لو كان جا لاباس به وكان قبل به، وكيما دار لي دوكا مع نبيل، لو كان جا نبيل عنده دراهم وكان مدني. بنتي ماشي كل مرة تجبدي لي حكاية سليمة. كل حاجة تصرا تجبدي سليمة في الوسط. خلاص زعف باباك هاد الخطرة وتقلق، العشية نزيد نهضر معاه ونزيد نقنعو بالك يقبل. جبت لك حكاية سليمة parce que حكاية واحدة. على بالك مليح بلي بابا إنسان تاع صلاح، يحب روحه هو ويشوف غير واش يخرج عليه، ماشي واش يخرج علينا حنايا. وعلاش كي تهضري هكذا على باباك؟ انت على بالك بها، الله غالب ما تقدريش تقوليها لي. خينا من هاد الهضرة بنتي، نوعدك بلي اليوم نهضر معاه وندير المستحيل باش نقنعه. Et je suis sûre بلي راح يقبل. أكيد. صح. صاي ما بقاش بزاف. ها يلا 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 هوب. زيد هاتي شوية ابن عمي، عييتوا جماعة. صاي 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 صاي، بارك الله فيكم. عندك مصطفى، صحيتوا الله يحفظكم. شاشراف سالوني قهوة غدوه. والله غير عجبتني، تشوف فيا à l'aise، عقلت عليها. شوف فيها شوف فيها ديركات اللي كتديك وتجيبك على حاجتك تجي تجري. شني en panne ما نجمت ما با تعاون ريفتيتا. معليش فوت هذه هاد الخطرة. انت صاحبي وخويا واللي يضرك يضرني. تعرف يا خويا الياس، هادو ماشي عباد كامل حابين يربحوا ويتلفوا على داري، حابين ياكلوا عرقي وشقايا بالساهل. يا اخي طماعين يا اخي. شنو نقول لك يا سي بوعلام، انت من حقك تخاف على رزقك وعلى ملكك، الوقت هذا ما يرحمش. والله ما يديها. انا بنتي نزوجها لواحد طلاب كيما هذاك ما عندوش عشة ليلته. وعلاش نكرو رجال في البلاد ولا كيفاه؟ نزيد لك حاجة ديها مني نصيحة، حيل على الانترنت، انا نحيل التليفون ضربه واحدة. الو oui جمال، راك تسمع فيا؟ ايه اسمعني مليح، حبك تكون واقف ليل ونهار على السلعة ولا الخدامة، وماذا بك ما تضيعليش بالحاجات الصغيرة كيما هادي. انا بديت ندخل في واحد المشروع بزاف كبير. ايه اسمع، انا من صغري نامن بالحب، بصح الحب يدخلك في الفقر والميزيريه. بصح مزيان لي بنيت روحي بروحي، خاطش على بالي درك ما كان حتى وحده وين تقدر تتجرأ وترفض باش نقدر نتزوج بها. ندخل الدار حسابها معايا مليح، راح يكون مليح. شوفي من اليوم لا نبي لا تليفون لا خرجه من الدار حتى يجي مكتوبك تزوجي، فهمتي؟ يا راجل وش بيك؟ هبلت؟ انا المهبول لو كان نخليها تزيد تروح لهادي وتزوج اللي مع هذاك الطلاب اللي ما عندوش عشاء ليلته. الياس انا متفضل، واش كاين؟ واقيلا dérangé تك؟ Non. هيا très bien. شوف، عندنا des papiers لازم نسنيو اليوم باش نخرجوا الحديدة وخلاص. شوف، هادو خليك منهم درك، اسمعني مليح. هاد السيمانة رانا دخلنا في واحد المشروع كبير كبير بزاف. خير برك؟ لا خير. احكي لي برك مع نسيمه، كلها توجد لي كامل المخططات تاع مسح الاراضي وتزيد لك برك تانيك المساحات اللي فيهم اقل عدد من الملاك باش نقدروا نستغلوهم في المشروع الجديد. هذه صحيح، خبرتني نسيمة وراي معاهم. وراك عايش، نسيمة ما عندهاش العرف نتاعك، نسيمة سكرتير برك. ما شربت والو؟ لا ما نشربش، مانيش قاعد نروح. ديك الليلة كنا عارفين بلي راهم جايين، تغامزنا عليهم انا وباك، درنا من الجهة الاخرى دخلت الكاميون نتاعهم هما وجاو الشاشره من هي تعاونونا. يا حسرة، تعرف شنو صرا فيهم ديك الليلة ولا؟ قعدوا كي الدبان يطيحوا من الكلام. Allez, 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 on se déploie, on se déploie. Sécurisez-moi cette cour, sécurisez-moi l'étage. Vous faites sortir tout le monde. Fouillez-moi chaque pièce. تيري، انا نقول لها هات، انا تيري يا سيدي، هات هات. راك معنا عمي طاهر، استغفر. خلاص بابا خلاص، كملتهم كامل وخرجتوا فرنسا وجبتونا الاستقلال. وفرت. لا حول ولا قوة إلا بالله. لاباس عمي طاهر، تحس بروحك مليح؟ لا لاباس لاباس. الحمد لله. شنو الهوا شدك الهوا؟ الله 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 الله. رتيبة. نعم لالا. جيبي الزبرة لبابا. نسمة باردة. راك بردان شوية؟ دوك تسخن دوك. هيا هتغطى. صحيتي بنتي صحيتي. الله يبارك. بلا مزية. الله يكرمك. وش رايكم لو كان نتعشاو هنا؟ يا والله غير قلتيها، جيبي العشاء ونتعشاو هنا بعدا. رتيبة الله يرضى عليك، جيبي لنا العشاء. من عينيا. يعيشك. الله يرضى عليكم ان شاء الله. امين يا بابا امين. يا عمي طاهر ربي يطول في عمرك ان شاء الله. ان شاء الله. علاش علاش العربي علاش؟ شد سامي، عييت وراني قول لي راهي الله يديك على فراش الطاعة ما دامنيش وسطكم. ان شاء الله، بصح مازال بركة يا عمي طاهر. يتشر عليك. بركة فيكم ان شاء الله. دوك تجي الرشته وتضرب على قلبك، واش نقول لك تفطن. نصلي العيشة ونتعشى. الله يبارك. ها ميمه؟ معليش يا بابا. هيا صح. كون عينه في الهنا لو كان ما تبرى من بنته الكبيرة. السيد راه باين تخمامو. صاي نبيل، انت خويا درت اللي عليك وطلبت الحلال، ولا كانت مكتوب ما كاش اللي غادي يقلع حالك. انا على الشيطان نبيل. هيا نهودو برد الحال. روح انت، راني قاعد هنا. راك قاعد؟ انا تاني راني قاعد هنا. نبيل راك من نيتك؟ انا البرد كثني، راني جاية. الله يبارك، يعطيك الصحة. صحيتي صحيتي. الله. خاطر خاطر حتى لتما. بسم الله. والشبابة عجبتك القعدة ترد الروح؟ زينة وزيد فيها انتي والسي العربي، كيفاه ما تردش الروح على الروح. ربي يحفظك يا بابا. امين. يا عمي طاهر، يا عمي طاهر، واش نقول لك؟ شوف انا من نهار راني عندك عمري ما حسيت بروحي يتيم، وعمرها ما خصتني حاجة، ومانيش عارف واقف معايا. يكثر خيرك. العربي خويا هادي هضره، وانت ولد خويا وولد شهيد، وباك استشهد على جال هذا الوطن باش نعيشوا في نعمه وحريه. ها؟ نعم. كيفاه بغيتني نسمح فيك ولا نخليك؟ انت وقرينك راكم امانه في رقابنا الى يوم الدين، الى يوم القيامة. بارك الله فيك. هاي لازم تفهم هذه. على بالك باللي بابا يشتيك خير مني ومطهر فيك خير مني. هيا ها بصح قول لها علاه. ما على بالكش علاه. علاه؟ شي سهل، انا ناخذ له الراي. علاش قال عمي طاهر؟ هذه اللي تفهمها هي. انا واش يهدر نحضر، كيما قال نقول نعم. سربي سربي. درتو عليا. ماشي درنا عليك هذه. سربي سربي سربي، ما ديريليش الخضرة، خلينا منها، ديري ما ديريليش الخضرة، ديري لي غير. كي شوف يقول لك سربي وانت راكي قلت لك تاخذ لك الراي، سبحان الله. ما تاخذيلوش الراي، ما تاخذيلوش الراي. ناخذ له الراي. سبحان الله. قلت لك ما ديريليش الخضرة، ما ديريش. ما نديرلكش يا بابا. بسم الله. يلا اصبر اصبر، زيد له شوية، بابا يحب الرشته. ما تعطيلوش بزاف الخضرة، عطيتو الخضرة شوية. استنى. هاتي لي ماشي. هاي هذا الطبسي تاعك. هاي تفضلي. هكذا خلينا نضرب الرشه شوية، كيمياء كيمياء كيمياء، وانا عمريني الخضرة.